ايوا اصدقاء، مرحبا بكم في هذا la vidéo في هذه القناه. كما قلت من العنوان، كيفاش نتعلموا programmation من الصفر. يعني هذا الفيديو دايرينو للمبتدئين اللي بغاو يتعلموا ال programmation و ال coding. الا كنتي اول مرة تشوف هذه القناة وما كنتيش دير abonner، دير abonner ودير like و partager هاد la vidéo مع الاصدقاء ديالك اذا استفدتي. الفيديو الاول ديال السلسلة ديال التعلم ديال ال programmation من à zéro يكونوا des vidéos طوال. هاد الفيديو يكون شوية طويل، يعني حاولت انني نشوف اكثر طريقه باش نتعلموا ال programmation اشخاص المبتدئين، ولقيت ان اسهل طريقه هي نبداو بال coding. كيفاش ال coding؟ اننا نبداو نكتبوا les codes، يعني ماشي ديال كود ديال programmation. ما نبداو حتى شي langage de programmation، ما نبداوش بال algorithme، نبداو بال coding، بالتصميم، التصميم ديال les sites web، HTML and CSS. يعني نبداو نحاولوا نصمموا واحد الموقع بسيط عن طريق HTML CSS باش نولفوا ال coding، يعني تولفوا بال clavier ال coding، باش يكون داكشي زوين وسهل انكم داكشي اللي كتكتبوه كتشوفوا résultat ديالو. حيت la programmation في الاول في التعلم ديالها كتكون النتيجة ديال ال résultat ديالكم كيكون في la console، في هذيك الكحله. يعني ما كتبداوش من الاول تبداو تكريو les jeux ولا تبروغراميو des applications ولا شي لعيبه. في الاول كتبداو تعلموا les notions ديال la programmation غير في la console. بزاف الناس كيبغيو يتعلموا عن طريق هاد الطريقه، ولكن ما كيعجبهمش الحال حيت كيبقاو غير la console وكذا وما كيولفوش على ال coding بزاف، يكتبوا بال clavier. داكشي علاش قررت انا نبداو اول حاجة هي l'HTML و CSS. يعني في هاد la vidéo غنحاولوا نكريو واحد landing page، يعني غتكون déjà مصممة مكرية ب Photoshop، حنا غنحاولوا نردوها عن طريق l'HTML CSS، وفي نفس الوقت غنتعلموا l'HTML CSS création d'un projet، يعني نكريو ال site web وفي نفس الوقت نتعلمو. يعني واخا تكون اول مرة غادي تكون كتبتي شي كود ديال HTML و CSS، ما عندك حتى شي فكرة عليهم، غادي تتعلم. يعني غنشرحو، في نفس الوقت غنكريو واحد ال projet، يعني واحد ال site web بطريقة سهله، انا يكون الشرح بسيط، ومن بعد عاد باش غندوزو les programmations. من بعد ال langage الاخر نبداو ب JavaScript اللي هو واحد langage de programmation ديال les sites web. يعني كاين فرق بين التصميم و la programmation. التصميم هو فقط داك ال site، داكشي اللي كتشوف في ال site عادي، اما la programmation هي اللي كدير واحد l'animation ولا l'interaction avec l'utilisateur. يعني كتبدا تحرك la souris ديالك في ال site وكتكليكي مثلا على شي slide، كتكليكي كتبدل لك التصويره، هنا كتبدا تدخل لينا la programmation. اما فقط داكشي اللي كنشوفو فهو عبارة فقط عن HTML CSS اللي هو اللي غادي نشوفو في هاد la vidéo. يلا خليكم مع l'intro ونبداو. هاهما كما كتشوفوا، هذه هي la maquette اللي غنحاولوا نصايبو بحالها ب l'HTML و CSS. يعني هاد la maquette راه مخدومة ب Photoshop، مصايبه un designer، وحنايا غادي نحاولوا نصايبو ديك la page الاولى بحال هكا فقط ب l'HTML و CSS، يعني étape par étape نوريكم كيفاش نكريو les projets وكلشي. اول حاجة غنديروها كنحاولو نقسمو les parties ديال هاد la page، يعني غنبداو نقسمو كيفاش غنبداو الخدمه، كل partie غنخدموها بوحدها، وهادي مهمة بزاف غتنفع عندكم حتى في l'HTML. يعني هنا غنجي غادي ندير هكا وغادي نحاول نرسم، ماشي هنا، ماشي هادي، غنحاول فقط ندير واحد التعديلات على هاد الصورة. غنجي هنا وغندير la couleur اللي غادي ندير بها، غندير مثلا بالحمر. هنا غنبداو نقسمو les pages ديالنا كيفاش غنرسموهم على هاد الشكل. يعني غنبداو بهاد la partie الاولى، ياك، تبعها هاد la partie، تبعها هاد la partie الثالثة، شي نحيدو هادي مكديتهاش مزيان، نكملو بهاد la partie بحال هكا. اوكي، هاد la partie الاولى، الثانية، الثالثة، وهاد la partie الاولى حتى هي مكونة من deux parties هادي وهادي. وهاد الثانية غنقسمهم على جوج، هادي وهادي، والثالثة نقدرو نقسموها على deux حتى هي بحال هكا، وهادي بحال هكا، وبحال هكا، وهادي بحال هكا، وهادي بحال هكا، وبحال. وهادو غينفعونا في l'HTML. ملي غنتعلمو l'HTML غنعرفو شنو هادي، شنو المعنى ديالها في l'HTML، هاد les divisions. OK، دابا كيفاش غنكريو ال projet ديالنا؟ ساهل، غادي نجيو غنستعملو l'éditeur de texte Visual Studio. اول حاجه غنجيو هنا البيرو ديالنا، نكريو new folder، غنسميوه cours HTML، غنسميوه PSD to HTML. وراه هادي راه خدمة راه كاينة، الا ملي مشيتو مثلا الموقع ديال Fiverr غتلقاو انها راه كاينة هاد الخدمة. يعني تعلمتوها، تقدروا تدخلوا هاد ال site ديال Fiverr او كاينه هاد، كاين الناس كيقدموا هاد الخدمة وكاين الناس كيطلبوها. غتكتب بحال هكا PSD، يعني Photoshop. انا مبغيتش دابا ندخل PSD to HTML. كما كتلاحظوا هو كيقول لك convert ب20 دولار، دابا 50، 85. OK، convertir لك PSD HTML CSS JavaScript. يعني هو يعني تعلمتو ولا مزيان، تقدروا تلقاو خدمة ك freelance هنا داير لها 5 دولار. المهم في الاول بداو غير بثمن رمزي. OK، هنا PSD to HTML، هنايا غنكريو اول fichier ديالنا. لا، قبل غنكريو واحد ال folder اخر ديال les images، IMG، IMG image، هو اللي غنحطو فيه دوك التصاور اللي غنستعملو في هذا. غنستعملو جوج تصاور، اللوغو وهاد التصوير، وانا déjà كانوا عندي دخلتهم. ها هي التصوير الاولى غنحطها هنا، والتصويره الثانية ديال اللوغو هي هاي، التصويره ديال اللوغو والتصويره ديال هادي، خصهم ضروري يكونوا PNG. وهنا شنو غادي نجي؟ غادي نكريي اول fichier عندنا، هو un fichier HTML. شنو هو l'HTML؟ l'HTML هو le corps ديال le site ديالكم. غنكتبو index.html ضروري، و un autre fichier CSS غتسميو style، سميو اللي بغيتي، المهم في الاخر يكون كيسالي extension .css. اما تقراو هنا document de feuille، والاخر document web. كما كتلاحظوا معنا، هذا l'HTML هو فين غنكتبو الكود ديال l'HTML، هو le corps ديالنا، هو les balises. يعني هنا غنشوفو ان le site ديالنا كيتكون من مجموعة ديال les balises او des tags. وهنا style CSS، هنا فين غنكتبو الكود ديال la décoration ديال ال site ديالنا. يعني ال site بلا CSS كيكون site عادي، يعني ما فيه والو، كتشوف هذاك الشيء مكتوب بحال كتكتبو غير كتكتبو، ما كاين لا les couleurs لا display، يعني l'affichage ديالهم كيكون horizontal، كيكون مخربق. بال CSS كتقاد les couleurs وكتقاد حتى سميتو position ديال les éléments ديالك. ندخلو هنا ال site تاعنا W V School، غنشوفو ان ال site web كيتكون من des balises كما كتشوفو هنا. ندخلو مثلا لهاد ال site، غنشوفو ال code source ديالو، كما كتلاحظوا انه مكون من des balises. كما كتشوفوا هنا عندنا بزاف ديال les balises، كل balise عندها المعنى ديالها. اهم شيء خصكم تعرفوه هما les balises الاساسيين اللي كنستعملو بزاف. كاينين les div، وهما les divisions، يعني هما اللي باش كنقسمو les pages اللي كما شفنا هنا هاد les divisions. كاينين هاد H1 الا بغينا نكتبو واحد titre، كاينين من H1 حتى ل H6. كاينين P الا كتبغي تكتب paragraphe، يعني كتحل la balise هنا كما كتشوف P، وهنايا كتسدها والداخله كتكتب ال texte ديالك هنايا كما كتشوفوا كما دايرين هما معنا هنايا، ها هو ال texte كيتافيشا على هاد الشكل. وبالنسبه هو العنوان، يعني كيكون كتكتبو في هاد H2، H1، H3 اللي بغيتي. Href اللي بغيتي دير واحد الخط كما كتشوفوا هنا معنا. كاينين بزاف، كاين هذا ديال ال form، هذا ما نحتاجوش هنا بزاف. A هما ديال les liens، A هادو اللي بغيتي دير واحد lien home كما هما دايرين هنا. يعني بغيتي تكليكي عليه وديك واحد une autre page. هادو هما ديال les liens a. وبالنسبة لل CSS، راه غنشوفو ال CSS هو la coloration، le display ديال هاد les éléments، التوزيع. هذا يجي هنا وهذا يجي هنا وهذا يجي هنا وهذا يجي هنا. يعني ال code HTML كتحتوي على فقط des balises. OK، حنا حتى حنا نبداو création ديال les sites ديالنا. كما قلت لكم، غادي نستعملو Visual Studio Code، ها هو VS Code. غادي نصغرو هادو، كنشوفو شوفو واش التليفون باقي كيسجل. OK، باقي كيسجل مزيان. نجي هنا نصغر هادي. OK، كتجيو هنا كدير open dossier اللي déjà كريناه. نقلبو في بيرو، شنو سميتو؟ PSD to HTML. غنديرو ليه la sélection ديالو. كما كتشوف، كيتحل على هذا الشكل، فيه image وفيه l'index و CSS. OK، هنا كتجيو لهنا، كتيشارجو les extensions، كتكتب CSS وكتانستالي l'extension CSS او HTML وبزاف. علاش؟ حيت هادو كيعاونونا في الكتابة ديال الكود ديالنا. نقدروا ديرو HTML بحال انت غير كتكتب ليهم وهما كيزيدو من راسهم، ولكن احسن من كمبتدئين انك تدير كلشي راسك. كنجيو هنا HTML، هنا نكتبو HTML. كما كتشوفو، كيعطينا هادشي كامل هنا، architecture ديال ال site ديالنا. OK، هادي مهمة بزاف. كما كتشوفو هنا، مكون les balises. balise هو هادي، هي اي حاجة مكتوبة ما بين هادي وهادي فانها كتسمى une balise. OK، كما كتشوفو هنا، كيتقسم لينا على جوج، ال head، كاين هنا l'HTML، وهنا كيتسد ليا l'HTML، يعني هذه البداية وهذه هي النهاية ديال ال site ديالنا. كيتقسم لينا جوج، كاين ال head وال body. ال head هو مكلف اي حاجة عندها علاقة ب les liens، وهاد ال title اللي كيكون مكتوب الفوق. حنا نشوفو اي حاجة ديال lien، بغيتي نديرو واحد les liens، نعيطو على des liens مثلا ديال ال CSS، كنكتبوهم هنا في هاد ال head. ال body هو اي حاجة بغينا تافيشا في ال site ديالنا، كتكتب في ال body هنا. كما كتشوفوا معنا، اي حاجة بغيناها كنكتبوها هنايا في ال body. اي حاجه، يعني هنا فين غنكتبو ال site ديالنا كامل، وهنا فين بغينا نكتبو les codes ديال CSS ولا شي lien ولا اي حاجه. OK، هنايا عندنا ال title. هنايا غادي ن exécuter هاد la page، يعني تبدا تخدم عندنا. هنا نستخدم واحد ال live server باش يعني نبقى ندير enregistrer، يدا لي automatiquement. كيما كتشوف، كتحل la page. شو هنا مكتوبه؟ document. هي هاد ال document ديال ال title هي. الا جيت درت s غندير enregistrer، كيما كتشوفوا هاي تزاد لي انا s الفوق. OK، دابا اش غنديرو؟ اول حاجة غادي نديرو واحد lien avec le CSS. كيفاش غنديرو؟ كنكتبو link بحال هكا، كيعطينا هادشي كامل، href .style CSS. يعني على حسب داك ال fichier ديالك شنو سميتو style.css، غديرو style.css. OK، دابا ربطنا ال CSS مع ال fichier ديال HTML ديالنا. دابا هنا غنشوفو ال body، يعني اي حاجة كنكتبها هنايا فهي كتافيش عندنا كما كتشوفو في ال site ديالي هنا. يعني هنا غنشوفو les balises، يعني les balises المشهورين هنايا هما H1. غتكتب مثلا hello، كما كتلاحظ كتكتب شوية كبيره، وكاين اصغر منها H2 hello، كما كتلاحظوا تكتبات صغيرة منها، وكاين حد H6. يعني هادو كنكتبوهم ملي كنبغيو نديرو واحد العنوان. وكاينين les divisions. شنو هما les divisions؟ Les divisions هما واحد des conteneurs فين كنحطو les balises ديالنا المعينين. يعني كما كتشوفوا هنايا، عندنا هادي balise وهادي balise وهادي balise وهادي balise، ولكن كاملين كنحطوهم داخل واحد une autre balise هكا باش يكون عندنا ال site ديالنا منظم ومقسم مزيان، وكتسهل علينا العملية في ال CSS. OK، sorry، مشينا. OK، هنا كاينين div، les conteneurs، وكاينين les balises الاخرين. كاين p كيما شفنا، بغيت واحد paragraphe كنديرو هاد p، تكتب شي paragraphe طويل. هاد p كتستعمل في ال paragraphe، كتعطي لك الشكل الكتابة صغير بحال هكا. كاين image، الا بغيتي تزيد واحد l'image بحال هكا img. هادو عقلو على image، c'est une balise orpheline. علاش؟ حيت ما عندهاش، ما كتسدش. Orphelin، ما عندهاش فين كتسد، يعني البداية والنهايه، لا، فيها بوحد. وهنا عندنا src هو ال source ديالها، يعني كنكتبو lien ديال l'image فين جات. حنا هادشي كامل غنشوفوه. Donc وعندنا اهم حاجة خصنا نشوفو في ال CSS هي le type de balise. كاين deux types، يا inline يا block. شنو معنيش inline و block؟ كاين type block، ان la balise الا كتبنا deux balises من بعد وحده من بعد وحده، الا كانت inline كتخلي صاحبتها تجي حداها، الا كانت block لا، كتشد l'espace كامل ديال la page وما كتخلي صاحبتها تجي. مثلا درت H1 هنايا من بعد هاد ال p وكتبت، اش كنلاحظوا هنا؟ H1 جات تحت من p. علاش؟ حيت ال H1 type ديال block، كتبلوكي، p حتى هي block، يعني كيشدو ليا l'espace كامل. الا غنجيو نشوفو هنا في l'inspect element، شوف واش باقي كيسجل. OK، مزيان. هنا كما كتلاحظوا هنا كنجيب la souris هنا كيعطيني l'espace اللي شاده. كما كتشوفوا انه شاده l'espace كامل، H حتى شاده ب l'espace كامل. بالعكس، كاينين des balises اللي هما سميتو كيكونوا des balises inline، type ديالهم inline. H1 نديرو مثلا image، type ديالها شنو هو؟ هنا l'image غنشوفو كيفاش نضيفو واحد التصويره ساهله. هنا كديرو لل source. ال source ديالها كيفاش كدير؟ كنمشيو نكتبو السمية ديال ال folder حيت image، وكنديرو من بعد السمية ديال التصويره. شو حيت كتقول التصويره كاينه في image slash. كما كتلاحظوا هاي بانت ليا التصويره، هاي. شوفوا، image واخده غير l'espace ديال، ماشي بحال H1 او p. ال type ديالهم هو type block، كياخدو l'espace كامل وما كيخليو شي حاجة تجي حداهم، اما image كتاخد اللي حداها. عندي واحد ال balise اخرى a، a هي ديال les liens. غنديرو فيها clic مثلا بحال هكا، هاي تزادت حداها. كما كتلاحظوا حتى هي ظريفة وخدات غير l'espace ديالو. كما كتلاحظوا اللوغو خلات ان clic تجي من بعد. OK، هذا هما المهم. وعندنا كما شفنا les divisions div. div هما كيم واحد des conteneurs كدير فيهم les balises ديالك. كتبغي تقسمهم، كتجي هنا وكتحطهم بحال هكا وكتجي هنا، يعني هادشي كامل كيكون داخل ال body. هما ال div كاملين هادو داخل هاد div، وكما كتشوفوا كامل بحال قسمت، بحال جمعت هاد المجموعة ديال ال blocs ديال الكود في واحد البلايصه بوحدها، حيت هما اللي غنستعملو في ال design ديال، حيت حنايا في ال div بحال غنولي نهزهم هما كاملين، بلاص ما نحرك هادي بوحدها وهادي بوحدها وهادي بوحدها وهادي بوحدها، غنبدا نحرك هادو اللي كاين. بحال نتوما كاينين في واحد الطوموبيله والطوموبيله اللي كتحرك، donc كاملين انكم كتحركوا. Donc نبداو في la création ديال هاد ال site ديالنا. كما كتشوفوا غيكونوا عندي 3 divisions، ال div الاولى، ال div الثانية، ال div الثالثه. OK، غنبداو وصحفت نحبس لنا الفيديو. OK، دابا غنشوفو هاديك la maquette. قلنا ثلاثة ديال les divs، واحد، جوج، ثلاثة. OK، ساهلة. Donc هنا غنديرو trois divisions، نحيدو هادشي كامل، غنكتبو div الاولى ياك، وغنديرو نخليو واحد l'espace هنا باش يكون داكشي مقسم ومنظم. غنديرو ال div الثانية هكا، غنديرو div الثالثة، بحال des divisions هادو كيتقسمو، كيتسمو des divisions ثلاثة. OK، نبداو في الاولى ونبداو نكتبو من هنا. هنا اش كتلاحظوا؟ مكونة من جوج حوايج، من هنا وهنا. Donc هنا كاين deux divisions اخرين، division الاولى ولا division الثالثه، الثانيه. حتى فهاد الاولى فيها deux divisions، هادي وهادي. Donc حتى هادي، donc داخل هاد la division غنديرو une autre division، ساهل، وغادي نديرو واحد division اخر. باين هادو فقط des conteneurs كتسمى des divisions، يعني الكود اللي كتبناه فيه ما كيتبدلش، ماشي بحال H1 بدا يكبر ولا يصغر ولا ديال ال، لان هادو فقط ديال التقسيم فقط. Donc هاد les deux divisions هي division تحت division، بحال une architecture. هادي ها فين سالات division الاولى، هذا فين بدا وهذا فين سال، هما مرتب clean code. OK، وهاد la division الاولى شنو فيها؟ فيها غير واحد l'image. Donc الا بغينا نديرو واحد l'image عندنا في هاد الاولى، la division الاولى، كنكتبو img. img كيعطينا l'abréviation اللي غادي نديرو بها. هذا alt معنيتها العنوان، العنوان ديال التصويره. دابا مثلا نكتبو لوغ، انا نشوف علاش. وهنا كنكتبو ال source، كدير src تساوي هاد جوج لعيبات. هنا فين كنكتبو ال source؟ ديما كنكتبو ال folder فين كاينين، يعني فين كاينه img، وكنديرو slash السمية ديال واش هادي ولا هادي، donc هي هادي، ونديرو enregistrer. كما كتشوفوا عندنا اللوغو هنا. هاد alt شنو الدور ديالها؟ هادي اللي كنجيب la souris هنا. لا، هاد alt الدور ديالها اني ما كتخدمش ديال la page، كتكون غالطه عندي، كتكتب ليا هنايا هذيك السميه ديال ديك التصويره، يعني بحال غير ما تشارجاش، مثلا ما كانتش الانترنت، كتكتب هاد اللوغو، شتي لوغو، كتبت لي لوغو، يعني واحد السميه، حيت ما تشارجات la page هذيك التصويره. مثلا كاين عاوتاني هنايا هادو اش كيتسموا؟ des attributs، يعني كتكتب داخل اي حاجه، كتكتب داخل la balise هنا، كيتسموا des attributs. يعني كل balise عندها واحد l'attribut. كاين des attributs مشتركين من جميع les balises، كاينين des attributs كاين غير في des balises، بحال هاد alt، هاد src كاين غير في image، ما كاينش تجي لنا div تعطيها src ولا شي حاجة ولا alt ولا كذا. هادو كيتسموا، هادي كتسمى l'attribut، هادي la valeur ديالها تساوي هادي معناتها affectation، يعني هاد l'attribut la valeur اللي فيه هي لوغ. كاينه title، title هي العنوان. مثلا نديرو عاوتاني سميتها لوغو، نفس الشيء. هادي هي فاش كنحطو la souris، مثلا في ويكيبيديا كنحطو هاد la souris، كتبان لك ديك لوغو راهي مكتوبه. نحيدها، هاي تحيد، هاي لوغو. ديك الشيء اللي كتكتبو تما هو اللي كيت afficher. donc ها هي بدنا بداية جيدة حنايا. زيد هنا في la division، هنا شنو كتلاحظوا؟ هنا كاينه واحد la liste، كما كتشوفوا la liste. هاد la liste عندها واحد la balise ديال les listes سميتها ul، ul وداخله كيكونوا des li، li. الا شفنا W3Schools غنلقاو هنايا في فين هاي les listes. هاي دخلوا 3W Schools غتبان لكم les listes. HTML list allow web developer to group a set of related item in list، يعني des éléments عندهم نفس relation ما بيناتهم، كنديروهم عن طريق هاد ul li. كما كتشوفوا الكود ديالهم، كتكتب ul وكدير li، كتقول لي راني غندير واحد liste، وهنا كدير هذاك التعريف ديال les listes ديالك. كما كتشوفوا كاينه ul li. OK، نرجعو حنايا لهذا ديالنا. donc في la division الثانية هي هادي، غنديرو ul li كما عطينا هنايا. donc كوبيو هنا باش تجينا السهل. OK، هنا في الماكيت ديالنا شنو فيها؟ هنا عندنا home، profile، about، contact and shop. home الاولى، الثانية profile، الثالثة about us. المهم اللي كتفرج حتى الان دير abonner الليل دابا وكنصورو، قدروا هاد المجهود عافاكم وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. المهم دير like فيها والو. هنا غنزيدو li واحدة اخرى، يعني واحد item اخر، يعني كما كتشوفوا داكشي architecture. نزيد هادي شوية وهادو نزيدهم كاملين بحال هكا باش يبان الكود مزيان. oups طيحنا هذا، الكاميرا طاحت. li اخرى. شنو ندير هنا؟ contact، contact عندنا liste. زيد شنو هي ديك الثالثة؟ shop، li وحدة أخرى shop. كيما كتلاحظوا ال résultat هكا une liste بحال هكا تا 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 تا. هادي كيفاش غنقادوها؟ غنقادوها فقط ب CSS، يعني ولا غير ب CSS غنتحولوا من هكا الى هكا ان شاء الله. OK دابا غادي نشوفوا هذا ال plan كي داير. اول حاجة غنشوفوها les divisions. كما كتلاحظوا ان ال div حتى هي un type bloc، div حتى هي type bloc. كما كتشوفوا عندنا ال div الاولى هنا وهذه ال div الثانية. هاد ال div الاولى خدات كلشي، هذه خدات كلشي، وهذه هي ال div اللي كاينين فيها كاملين. هاد جوج كاينين في هاد ال div كما كتشوفوا، هنا باللون وهنا باللون، وهادي الاولى وهادي الثانيه، وهادي فيها هاد ul وهادوك كلها li بوحدها. OK، دابا ندوزو le CSS. شنو هو CSS؟ CSS خصكم تشوفوا، تفكروا جوج الحوايج: هو شنو اللي باغي نبدل، شكون اللي باغي نبدل، وشنو باغي نبدل فيه. ضروري شنو و شكون وشنو، شكون quoi، qui et quoi، qui et quoi. عقلوا على هادي، مهمة بزاف. شوف، باقي كسجل. OK، كيفاش qui ou quoi؟ حنا نشوفو هنا في CSS، هنا عندنا les sélecteurs. كيفاش sélecteur؟ هو كن sélecter داكشي اللي بغيت نبدل وشنو. كاينين trois types: كاين la sélection avec سميه ديال la balise ولا tag، كاينه sélection avec سميه ديال ال ID ولا la classe. ال ID ولا classe حنا اللي كنديروهم، السمية ديال la balise راه les balises هما اللي كاينين. ها نتوما غادي تشوفوا، انا نعطي واحد المثال انايا، واحد ال H1 هنا واحد المثال جانبي باش نشرحو. H1 هكا، H2 هكا. المهم خربقت بحال هكا، وغندير واحد ال H1 واحد اخر هنا. كما كتشوفوا، الترتيب اللي جا الاول هو اللي كيبان ليا الاول في la page كدا. هنا ندوزو ال fichier CSS. CSS كيفاش كتكتب؟ ساهل، كنكتبو qui ou quoi. ها هو la structure ديالو هنايا. عطينا هنا الكود، نكوبيو ونجيو، غنجيو هنا غنديرو la sélection الاولى. غنشوفوها هي la sélection بسمي ديال tag. كتكتب H1 وهنا كتكتب les caractéristiques اللي بغيتي. كاين color هنا، l'attribut هنا، la valeur، deux points. في CSS كنديرو deux points هنا، كنحلو هادي وكنسدو هادي، يعني H1. كما كتلاحظوا ان H1 تلونو بالحمار، هادي وهادي تلونو بالحمر، يعني اي وحده فيها H1، اي balise H1 غادي تلون بالحمر، يعني ال contenu اللي وسطهم غادي يتلون لينا بالحمر. كتشوفوا هنايا H2 ما تلوناتش. الا درنا H2 غادي يتلون. نلونوه بلون اخر، بالزرق، blue. كما كتشوفوا، هنا ازرق وهنا احمر وهنا ازرق وهنا احمر. OK، مثلا انايا بغيت هادي نلونها بالاحمر وهادي بالصفر، واخا هما بجوجهم H1. هنا نلقى مشكل. هنا فين غنجيو les sélecteurs ديال ال ID و ال classe. Sélecteur ديال ال ID شنو هو؟ هو كنعطيو واحد السمية، واحد identifiant، واحد ال ID، واحد الرقم مثلا، كنعلمو ديك la balise ومنها كنديرو l'appel في CSS. ساهله، كنجيو هنايا في la balise ديالنا هادي H1، غنديرو ID تساوي اي valeur بغينا نسميوها M1، نسميوها M. ولكن هنا نجيو في CSS، خصنا ضروري نديرو بحال هكا dièse M1 M1. كما كتلاحظوا، شوف غير هذه اللي تلونات ليا بالحمر، حيت عطيتها l'ID هذاك الحمر، couleur حمر. المهم هذه المهم تكونوا شادين هاد الفكرة ديال l'ID اللي غنخدموا فيها في هاد الفيديو ديالنا اليوم. OK، باقي كيصور مزيان. خدموا ب l'ID وخدموا ب les balises. الا ما كانتش عندنا واحد la balise كتعاود بزاف، حيت بحال ul li ما غاديش نخدموا بها بزاف، donc ال H1 غيتعاودوا ليه بزاف المرات، donc كيفاش غنعطيهم des ID. المهم هاد الفكرة خصها تبقى عندكم. OK، ما عليناش، نرجعو كيفاش كنا. اول حاجة اش كتلاحظوا هنا؟ La couleur ديال ال background راه ماشي بيضا نيت، ماشي بيضا، donc غنحاولوا نبدلو في la background ديالنا. La background، شنو هي la background؟ فين كاين هادشي كامل؟ كاين في ال body، donc ال body هو اللي غنبدلو ليه la background ديالو. Donc غنحيد هادي وهادي، غنكتبو body qui et quoi. La couleur ملي غنجيبوها، ندخلو هاد ال site htmlcolorcode.com، غتجيو هنا كيعطيوك les couleurs، la palette، وانت كتبقاو كيعطيوك هنا الكود ديالها، الكود ديال la couleur. كتجيو هنا، هو ماشي بيض، غير شوية بعيد على البيض بحال هكا، وغتكوبيو هاد ال couleur، وهنايا غترجعو هنايا، غنحيدو هنا. بغينا background تبدل ديال ال couleur، كتكتبو background color كما كتشوفوها هي كتبان عندنا هنايا. كديرو coller لداك الكود. كما كتلاحظوا راه غماق شويه، هو ما بينش التغيير بزاف ولكن مزيان. okay، اش باقي لينا هنايا؟ ال div. هاد ال div الاولى هي اللي فيها هادشي كامل، يعني هاد la section الاولاني. donc هاد la div الاولانية غنعطيوها واحد ال identifiant ديال السمية ديالها، غنسميو id، غنسميو header، يعني الراس header. السمية ديال هاد la sélection. غنجيو هنا غنعيطو على هذيك ال header، ديك qui ou quoi، غنجيو ديك ديال qui ou quoi. okay، دابا خصكم تفهموا واحد الحاجة ديال la classe père ولا mère و child. غنجيو نكتبو هنا header، header، نحيدو هادشي كولا. حنا رجعت كيما هي، ما نكتبو والو. دابا شنو كتسمى هاد header؟ هاد div، هاد لا، هاد div كتسمى une classe mère، وهادو كاملين des child، les enfants ديالو. علاش؟ حيت كاين الداخل ديما ال parent، كاين ال parent وهادو نقولو child، هادي div child وهادي child ديال هادي، وهاد image child ديال هادي، وهاد ul child ديال هادي، li child ديال هاد ul. فهمتيني؟ بحال دابا ال div جدة ديال هادو، ديال هاد li. فهمتي؟ اي حاجة داخل حاجة اللي قبل منها كتسمى parent ديال هادي، باينة مفهومه. شو باقي كيصور؟ okay باقي، كل مرة خصني نبقى نطلع ماشي مشكل. okay، هادي مهمة بزاف. شنو قلنا لكم؟ واحد الحاجة مهمة سميتها div type ديالها block. شنو معنات block؟ انها كتشد l'espace كامل واي حاجة جاية من بعد ما كتخليهاش. donc هاد div type ديالها block، وانا بغيت هادشي يجي حدا هنا. donc كيفاش غنحلو هاد المشكل؟ هاد المشكل غنحلوه بشي حاجة سميتها display flex. display هو توزيع، كاين block و inline، وكاين حاجة اخرى ديال flex. ولكن هاد flex كل كياخدها ال parent. ال parent كيقول دوك ال child ديالهم تصالحوا، يجيو حدا بعضياتهم. donc غنجيو هنايا في هاد style غنكتبو display وغنكتبو flex. كما كتلاحظوا انه جاو حدا بعضياتهم. باش توضح لي القضية ديال انه ال header، اجيو نعطيو واحد ال background color مؤقتا، فقط مؤقتا. background color نعطيو واحد اللون مثلا هذا. كما كتلاحظوا هذا هو ال background color ديالنا ديال ال div هذيك الاولى. شو ولاو مصاحبين، ولاو حدا بعضياتهم. هاد ال div ولات حدا الاخرى، ال div الاخر ولاو مصاحبين. هنا شنو غنديرو؟ غنمشيو حنايا، هنايا كاين من بعد ملي كدير display flex كاين des attributs اخرين ولا caractéristiques اخرين. كاينه وحده سميتها justify content، يعني كيفاش بغيتي تكون التوزيع ديال دوك جوج child ديال هادي، كيفاش بغيتي. كاينه ال center. ال center كيجيو بحال كيجيو في الوسط، بجوجهم في الوسط. كاينه غالبا اللي غنستعمل حنايا هي space around. space around شنو معنيتها؟ هي بحال هكا، وحده كتجي في قنت وحده كتجي في قنت. لا دي between، between كتكون هكا فراغ ما بيناتهم، وحده في القنت وحده في القنت. وكاين space around. space around اش كيولي؟ كيوليو espace على اليمين وعلى اليسار، وبحال هكا espace على اليمين وعلى اليسار ما بيناتهم وقبل. وكاين وحده سميتها even. even بحال هكا، اش كيكون؟ كيكون l'espace هنا و l'espace هنا، وما بيناتهم ما كيكونش، كيكون واحد l'espace اخر. يعني عندنا ما يتبانش لينا الفرق ما بين space around even، تيكونوا بزاف ديال العناصر. حنا نخدمو between، وحده في راس وحده في راس. okay، دابا درنا التوزيع ديالنا صحيح بحال هكا، يعني شكون اللي امرهم؟ امرهم le parent، يعني la classe père ديالهم ولا mère هي اللي حكمت ما بين ال child ديالهم باش يتصالحوا ويجيو حدا بعضياتهم. okay، فيديو جات طوال شوية ولكن ماشي مشكل. شنو غنردو هنايا؟ جات بحال هكا. دابا شنو لايش غندوزو؟ غندوزو لهاد UL LI. دابا كما كتلاحظوا انهم جاو وحده تحت وحده، حنايا غنردوهم حدا بعضياتهم. هنا ما نستعملوش ال display flex، لا، حيت حنا غنغيرو فيهم هما نيت. دابا هما ال type ديالهم هادو block، donc غنردوهم type inline. donc لما غنجيو لهاد LI، هاد LI غنردو ال type ديالهم inline باش يجي وحده حدا وحده. ولا بغينا نديرو هاد العمليه، شنو خصنا نديرو؟ خصنا نعرفو نوصلو ليهم هما. اين LI؟ LI فين كاينه؟ كاينه في UL. داك نقدرو نوصلوهم عن طريق la balise. donc هنا غنجيو نكوبيو هادي، غنكتبو UL LI، UL LI، وغنجيو غنقولو ليه display، التوزيع ديالهم يكون inline، ماشي في ال. كما كتشوفوا هنا ولاو حدا بعضياتهم، ولاو مزيان حدا بعضياتهم. Donc هنا شنو خصني ندير؟ هادي خصني نكحزها شوية هنا، وخصنا هادي تكحز شوية هنا. هنا لما غنشوفو ما يسمى بال padding. شنو معنيت ال padding؟ ال padding كيتم ديما بال parent. ال padding هو شحال بغيتي les child ديالك يبعدو عن ليك، على ال parent ديالكم. هنا غنجيو، كاينين ثلاثه، كاين padding top، bottom و left و right. Top هو الفوق، شحال بغيتي يبعدو عندك الفوق، يعني بشحال يهبطو. bottom شحال بغيتي يبعدو عندك من التحت. left شحال بغيتي يبعدو منك ال right. Left شحال بغيتي يبعدو عندك من اليسار. donc هنا غنكتبو padding top، غنكتبو بالبيكسل، حنايا نخدمو بالبيكسل، وحده ديالنا بيكسل، غنكتبو 25 بيكسل. غتلاحظوا انهم بعدو عليه ب25 pixels les child ديالو. مزيان، غنديرو padding لل right، هي شحال يبعدو عنهم من اليمين. غنديرو مثلا 100 بيكسل. كما كتلاحظوا انه بعدو عنه 100 بيكسل. كما كتشوفوا هنا بشحال بعاد عليه، بعاد عليه شوية هنايا، غنبعدو عليه 200 بيكسل بحال هكا مثلا، moyen 200 pixels، OK. كما كتلاحظوا هنا شحال يبعدو على ال child ديالو. right غنديرو شوية، 45 pixels، OK. شو راه تكحزت ديك اللوغو. حنا غنشوف على حسب التصميم ديالنا، راه بعيدة شوية حتى هي، نديرو 105، OK. شو انا داير right جوج، ما خصني ندير left. هاي كما كتلاحظوا بحال هكا جات مزيان. شوفوا الفيديو شوية طويل وحيت فيه هادشي خدمه، نقدروا نقسموه deux parties. المهم اللي بقيتي معايا حتى الان راه مزيان، تبعتي معايا راكم مزيان. دابا لمن غندوزو لهاد ال H1 ات هادو، غنبعدو هادو شوية هنايا، من بعد غنديرو 230، OK مزيان، يبعدو عليهم 230. donc دايا اش غندوزو؟ غندوزو لهاد سميتو هاد UL LI. شنو كتلاحظوا هنايا؟ هنا عندنا كاين الفرق ما بيناتهم، كل واحد عندها فرق ما بيناتها. كما كتشوفوا الكتابة مختلفة وال size مختلف واللون حتى هو مختلف. شي هادي OK. اللون كتلاحظوا هنايا كاين espace ما بيناتهم، هاد LI، هاد les items ديالهم كاين واحد l'espace، اللون ديالهم مختلف راه ماشي كحال، وكاين حتى الطريقة ديال الكتابة راه مختلفه، وهادي فيها السطر. يعني كاينين بزاف د الحوايج خصنا نبدلوهم في هاد les. donc هنا نرجعو، كيفاش غنديرو دابا؟ هادي غنبدا نحركوهم هادو يتحكحزو اللايص، وحده تبعد على وحده باللايص. يعني هنا غنقول LI خصها تبعد على اليسار، يعني كاملين غيبداو يبعدو على اليسار، هادي تبعد على اليسار وهادي على اليسار وعلى اليسار وهادي على اليسار. أهم حاجة بغينا هي تبعد على اليسار هي بالضبط، كنقولو margin، padding هما ال child ديالو يبعدو عليها. طوموبيله قلت ليها margin طوموبيله left، هي ان الطوموبيله تحرك left. الا قلت ال padding طوموبيله left، معنيتها ان داكشي اللي كاين داخل الطوموبيله هو اللي غادي يتحرك left، OK. donc الا بغينا هما يتحركوا، donc غنقولو margin left، donc داكشي غنقولو مثلا 50 بيكسل يتحركوا باليمين، اذا يبعدوا على اليسار ب50 بيكسل. كما كتلاحظوا هنا كل وحده بعدات على الاخرى ب50 بيكسل كما كتلاحظوا هنا. وهنا كاين l'espace هنا خلينا ديال هذاك ال padding right، يعني داك ال child ديال ال div يبعد عليها، حنا نقصو نردو غير 200 مثلا. نزيدو واحد الحاجة اخرى في هاد li، غنبدلو في ال size ديالو، معناها نقول font size 50 pixel. او بزاف، غادي نديرو 30. OK، pas mal. غنديرو 25 اخر تمام. OK، شنو غتلاحظو عاوتاني؟ هنا كاين تغيير في ال font، سميتها font family. font family هي طريقة الكتابة. باش نبدلها شوية، اش نبدلها عليها؟ donc هنا ملي غادي نجيبوها من ال site ديال هاد Google Font، هنا كيعطيونا les fonts اللي غادي نستعملو. نتوما اش غديرو هنا؟ غتكتب مثلا هاد profil وتشوف شكون اللي كيتشبه لها. غتجي هنا تكتب profil، وهنا غنشوفو شكون اللي كتشبه لها في الكتاب. نزومي، حيدو هادشي، مبغيناش هنايا. صافي، سالينا من ال modification. عندنا نزوميو شوية. OK، شكون كتبان لكم واحد R مكتوبة بحال هكا و I هكا؟ المهم نشوفو اللي كتكون كتشبه لها شوية. نعطو، ماشي ضروري تكون كتشبه لها 100%، ولكن quand même. بوبا، نجربو هاد بوبا يمكن. كنظن هادي. كتجيو هنا وكتشوفو، كديرو على حسب هاديك ال size ديالها، كديرو ليها select، كتاجوتيو هنا، كتمشيو هنا كتلقاو هنا ال lien ديالها هادي، كتكوبيو. شتو قالك فين تكوبي؟ قالك في style CSS. donc هنا في style CSS غنجيو هنا نكوليو وكنزيدو. دابا جبنا ال font، دابا فين غنديرو هاد ال font؟ font بوبا غنجيبوها في هداك li. نرجعو لهنا. كاين شي plan هنا. المهم نكملو هنا، غنديروه coller هنا. هنا نسيت شي حاجة، هنا نسيت شي حاجة مكوبيتهاش. Point virgule، ضروري point virgule. ندير contrôle I باش يصغر شوية هادشي. Font family كوبينا غير هداكشي اللي عطانا. كما كتلاحظوا راه تبدلات الكتابة ديالنا. حنا نحيدو هاد ال background color باش باقي كيصور صافي ناضي. OK، كما كتشوفوا هنا تبدل لينا الشكل. هنا الا بغينا يجي يقرب شوية هنا كما دايرين لينا هنايا قريب شوية، غادي نردو هنا هاد ال padding right غنديروها اقل 160. شتي راه مقرب شوية. OK، اللون راه ماشي كحل، اللون قريب لكحل بحال هكا تقريبا. نقول نديرو هاد اللون نفس الشيء. غنجيو هنا ما نقولش background color، غنقولو color، يعني ماشي ال background، color، color ديال الكتب، background هو الخلفية. غنديرو contrôle V كما كتلاحظوا هنا ولا بحال على هاد الشكل تقريبا نفس الكتابة نفس كلشي. نشوفو غنمشي هادي بحال ال gris شوية، هي قل. المهم ال font قريبة لها تقريبا، ماشي هي نيت ولكن قريبة لها. اللون ماشي هو، نجيو هنا بحال ال gris هو. نقول بحال هكا تقريبا، ولا هو غير قاصح عليه غير شوية صافي، ماشي مشكلة في اللون، على حسب تتلقاو color شي بحال هكا هو هذا. شي بقى ليا، بقى ليا واحد السطر هنا، شي واحد السطر كاين هنا. هنا ماشي سطر، حنا غنتعلمو واحد اللعيبة سميتها ال border. ال border هو الاطار، كل div كل balise عندها واحد الاطار ديالها. الا كان في عامة كتكتب هنا، كنكتبو border وكنعطيوه سميتو ال size ديال ال border، واش بغينا يكون غليظ ولا رقيق ولا بزاف. كنديرو 202 pixels وكنديرو فاصلة ال type ديال ال border، حيت كاين بزاف ديال les types ديال ال border. كاين اللي كيكون عادي، كاين اللي فيه دوك الخطوط مشرطين، كاين بزاف. غالبا اللي كتستعمل هو ال solid. وهنا بغينا اللون ديال داك ال border. دابا نكتبو blue. علاش باش انا border ماشي button، border بحال هكا. كما كتلاحظوا كاين واحد الاطار هنا، شتو ولا عليهم واحد الاطار. حنا فين بغينا الاطار؟ بغينا يكون غير لتحت. donc هنا كنكتبو border dot bottom. bottom هو لتحت. كما كتلاحظوا انه هو فيهم كاملين ولا فيهم هنا زرق. هنا كاين واحد الاشكال انه كاملين ولا فيهم هنا. كيفاش نحلو المشكل؟ بديك الطريقة اللي درنا قبيله، باستعمال ال ID. ال ID هو اللي غيحل لينا هذا المشكل. اولا نبدلو la couleur. هاد la couleur ماشي هي هادي. كنديرو بهاد اللون الازرق، ازرق بحال هكا، زيد شوية بحال ازرق فاتح. OK، هذا هو اللون الصحيح. غادي نجيو هنا نبدلو هاد blue. انا بحال قلت بغيت الاطار، انا بغيتو غير لتحت، غير لتحت. هنا كتبان ليا الخلفية راه بيضة، انا دايرها شويه، الا رديناها بيضة شوية هكا احسن. ديال ال body باش يبانو ليا دوك الالوان، داكشي علاش الا رجعنا لل body غنبدلو هاد الكود بهاد الكود. هنا كيولي فاتح اكثر، كيبان ليا مزيان. المهم ال font راه ماشي هي صحيحة 100%. انا بغيتها غير لهاد التحتانية. donc شنو غندير؟ غنديرو ال ID، غنستعملو ال ID. donc هاد home، هاد li home، غندير نعطيو واحد ال ID اللي بغينا، غنسميو مثلا L1. عطيتها L1. donc هاد الخاصية ديال border bottom غتكون فقط عند L1. كوبيو هادي L1، حيدو هادشي كامل. donc غنقولو L1 بوحدها اللي غتكون عندها هاد الخاصية. كما كتلاحظوا هنا L1 هي بوحدها اللي خدات هاد الخاصية. donc انا كيبان لي بحال كملنا تقريبا. هنا غير ال font ماشي هو هذاك 100%. كا حنا بالي ال background غنخليه ابيض white، ولا نديرو كاع هنا صافي باش يكون هو هذا، متبقاش كا. هنا كما كتلاحظوا ان هاد بحال غليظ، داك السطر غليظ شوية. الا بغينا نزيدو نغلظو غنجيو لهاد ال border نديرو 4، انا زاد شوية غنديرو 3 صافي ناضي. واللون راه شوية يكون خفيف بحال هكا. نجيو هنا ونجيو بحال هكا، ها هو بحال هكا ناضي. قلت لك ال font راه ماشي هذاك بوبان، هو هذاك جا غليظ عليه شوية. نقولو قال هاد انتر، نجرب هاد الانتر، انتر ميلان. شوف باقي كيصور مزيان، جا غليظ شوية. نديرو هاد medium، يمكن نتيستيو هادي، نامبورتيو هاد الكود، غنجيو نرومبلاسيو هذا ما نديرو به هنا، غنديرو لي coller وغادي نجيبو هادي انتر، font انتر. تا نحيدو هاد font family ونجيبو بلاصة هادي، contrôle V، finish. نبدل شي حاجة متبدلش، ماشي نحيدو. تبدل انتر، قلت تقريبا بحالو. غنجرب واحد الخاصية اخرى سميتها ولا هنا نبدل بلاص ما ندير 500 ندير 600. هادي كيعطينا فقط الغلط ديال الكتابة، يعني 900. انا هذا واقيلا ال max ديالها، هي الكتابة جات صغر واقيلا. الكتابة ما نديروش، غنديرو غير 22 بحال هكا، قلتي اكثر حسن، جات صغيرة زوينة بحال هكا. شوف شحال بعيد على هذا، تقريبا بحال بحال. المهم ما بين وبين font ماشي Inter، باقي ما لقيتهاش. دابا شي محاولة أخيرة. الفيديو يجي شوية طويل ولكن معليش، هذا هو ال tutoriel. نقسمو فيديو آخر. نجرب ديك سميتها Montserrat، ال font مشهورة بزاف سميتها. هي حنا غنديرو الغليظة كاع، نجربو هاد bold، semi bold، نديرو هكا. حيد هادي عاوتاني، هاد l'import ديال coller، وغادي نجيو سيدي هنايا عندنا بحال هكا copier، عندنا هنايا ان شنو ندير هنا، حيد هادي وزيد بلاصة هادي. Montserrat علاش ما دازت changement؟ ما دازش changement، معرفتش علاش. واش هداك هو ال couleur ولا انا كنحيدو كيدار؟ هو هذا صافي، تقريبا بحالو بحال، ولا la couleur اللي غليظة على هذا كنظن، لا خفيفة ولا غليظة. شوف دير هاد ال couleur شوية فيه تمشي هادشي، ولكن معليش كنعطيكم لاصق انا صافي بحال هكا. جات ناضي السيد ناضي صافي، ناضي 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 ناضي. هاي الاولى هذيك كملات الاولى. نكملو دابا هاد الثانية، هاد landing page الثانية هادي. دابا ال div الاولى كملات، دابا ندوزو ال div الثانية. اش باقي في الفيديو؟ باقي كيتسجل. المهم فيديو طوال معليش، غادي فيه شي ساعة وشي حاجة. المهم اللي تفرج 40 دقيقة ما كملش ماشي مشكل، اللي بقى معنا راه مزيان. هاي ال div الاولى ديال header، هاي تسالات هنا. غندوزو دابا ال div اللي ديالنا هي الثانية، هي هادي. شو هاي ال div الاولى كملات، وهنا ال div الثانية. انا نعطيها حتى واحد ال ID ديالها، غنسميو هذا كتسمى، غنسميو hero. hero hero شنو فيه؟ فيه deux div حتى هو، هاد اليمين وعلى اليسار، وحده هكا وحده هكا، حتى هو فيه جوج divات حتى هو عادي معليش. div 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 و div اخرى. Okay. هاي ال div الاولى والثانية. الاولى شنو فيها؟ الثانية شنو فيها بعدا؟ الثانية ساهلة، فيها غير التصوير، ساهلة ماهلة. الثانية فيها غير التصوير بحال هكا بحال هكا بحال هكا. img نفس الشيء، نحيدو هادي ما عندنا نديرو لا alt لا والو، غنديرو img سميت ال folder، سميت التصويره، سميت هادي بحال هكا هكا كما كتشوفوا. ها هي التصويره ديالي بانت. دابا شنو غنجي غندير؟ هاد ال p غندير لي ديك نفس ال plan ديال ال flex باش يجي كل وحده بوحده. Okay غنديرو بحال هكا، غنجي هنايا وغادي ندير ليه سميتو hero، نفس ال plan اللي درنا قبيله. شو غادي تزاد هنا، غادي تزاد هنا ناضيه. Peace and love. Okay نبداو بالتصويره. التصويره فين جات؟ ديما تقول لي التصويره فين جات، التصويره فين جات؟ جات في ال div، ال div اللي كاين في hero بحال هكا. Donc غنقولو hero div image تتابع بحال هكا، hero dot div dot image. شنو بغينا نبدلو في هاد l'image؟ بغيت نبدل فيها غير في la taille ديالها، الويدات نكبروه شويه. Width 400 بيكسل. انا صغرت، نديرو 700. OK، جات ما بين وبين plan، جات مزيانة بحال هكا، بحال في ال site. هي في ال site بحال هكا. لا لا، جات كبر هكا، دايرين من قبل. نديرو 800، صافي جات ناضية. Donc شنو نقولو لها؟ هادي تكحس تهبط لينا. شوف كي جات هي في هكا، هي بعيدة شوية علينا، نقدرو نهبطوها، نقولو margin top ولا نديرو margin left. انا نخليو، لا لا بلاش، لا مشي لا نديرو لا margin left، يعني دايخ. غنديروها سميتو، غنحيدو هاديك ال padding حيت هي كاينه واحد ال padding right، داكشي علاش هي بعيده هاكا بحال هكا. Padding right غنحيدو وغنزيدو padding top، يعني ال top ديال هاد hero، هادوك les div ديالها يبعدو على حيت hero فين بدات. اللي عطيتو background color هنا يبان ليا الفرق. Background color اي لون خميزه. شوف ها هو، هذا هو ديك hero، هذا هنا فين كيبدا ديك hero. انا بغيت هادوك كاع اللي les divs اللي يجيو من بعدو يهبطو، donc غنقول ليه padding top، داكشي اللي حداه يهبط. شو هما هبطو ليا مزيان. و شنو كاين عاوتاني؟ وكاينه ديك div الثانيه اللي هي هادي اللي فيها هاد الكتبات، فيها هادي وهادي وهاد جوج لعيبات، هادو يكونوا des boutons. هادي غنديروها H3، هادي H1، هادو des boutons. كنشوف واش باقي كيسجل. OK، باقي مزيان، ناضي ناضي كناضي جوج اللي دابا. OK، thank you لاي واحد باقي كيتفرج لحد الان. غنقولو H3، شنو فيها؟ Lorem ipsum. المهم اي كتاب، lorem ipsum، هادي اي كتاب وصافي. هاي كما كتلاحظوا تحت منا H2. عارفين ان H2 هذا ال type ديالو block، يعني وحده غتجي تحت وحده، حيت ال div ماشي اللي درت لها ال flex، هاي اللي درت لها ال flex. سميتو landing page design. OK، landing page، OK، design. OK، شنو تلاحظوا هنايا؟ هادي ديك design جات لتحت. كيفاش الا بغينا retourner في السطر ما بين في نفس la balise، داكشي حاجه تجي هابطه لتحت، كاينه واحد la balise سميتها br، كتجي هنا كتكتب br باش تراجع السطر. br br br، كيما كتلاحظوا ال design هبطات لينا لتحت. نفس ال plan ديال هاديك خصها تبدل ليها اللون هادي. OK، غنجيو les sélecteurs ديالنا، شنو هو؟ Hero div H3، lorem div H3، H3، H3 اللي هو هاد lorem ipsum. نبدلو ليه la couleur، color اللي هو هاد ال couleur اللي كنستعملها هنايا، غنديرو بحال هكا تقريبا. غنزيدو ليه في ال size، font size pixel، غنقولو 60 بيكسل، لا بزاف، 55، pas mal. Donc دابا غندوزو للاخرين، هادو اللون مختلف شويه، بحال الكحال غادي الموف في شكل هاد اللون. غنقولو hero، باقي كيصور، باقي كيصور. OK مزيان معلم. H1 ياك، H1 ال size ديالهم plus grand. غير minute، who are you؟ علاش ما طرا والو؟ Contrôle S. H2، ها درت H2 تا انا درت H. OK، كبرو تا هما ناضين. شوف كيف جاو هنا. لا lorem خدات ال size صغير كثر، حتى 35، ناضية ناضية 35. شنو هو ال plan ديالها؟ Landing page، هذيك page هذيك خدات واحد ال size كبير. او page خدات 85. غنبدلو لها la couleur. Copy color، pas mal. نبدلو لهم داك سميتو ال font family، غندير لهم هاد مونتيس كاملين باش يبان الشكل. OK، جا pas mal. حتى هذا نديرو ليه نفس ال font داك H3، ها هو تا هو. نحيدو هادي، نحيدو هادي باش يبان ليا داكشي كيفاش جا. OK، تقريبا بحال هكا. كبروها شوية شوية شوية، 90 صافي، 90. اش نزيد؟ OK، تقريبا نفس ال font، المهم تقريبا بحال هكا. هادي شنو؟ هادي هابطة شوية ياك؟ هادي جات فيها لاصقة، donc هاد H3 تهبط، هي غتهبط. غنقولو margin top، wait wait wait، margin top انا هبطها ب100 pixels. هاي هبطات. OK، جات بحال هكا تقريبا. انا شنو كتلاحظوا؟ هادي هبطات 100 pixels، شنو طرا؟ حتى هادي هبطات، حتى وحده تحت وحده، بحال ملي كتهبط لوحده كتدفع الاخر. هادي بغيتها نطلع، بغيتها تطلع. الا بغيتها تطلع كنقولوا margin top، ولكن بالعكس. دابا الا قلت margin top هي بهاد لي لتحت بالارقام الموجبه، الا بغيتها تطلع كنعطيها margin top ولكن بالارقام السالبه. Margin top ناقص 55 بيكسل. كما كتلاحظوا راه هي طلعت بزاف. صافي ناضيه بحال هكا ناضيه. اش بقى لينا؟ بسرعه بسرعه يبقى لينا les boutons. هذا bouton، هادي bouton، هادي bouton، هادي bouton، هادي bouton، انا bouton bouton، عفوا. فين ها هي تحت هادي وهادي. كتبو جوج بوطونات. ال bouton الاول شنو كاتبين فيها؟ كاتبين فيها sign up، والاخرى show more. شو جات بحال هكا، والاخرى حتى هي تحت bouton. شنو هو ال type ديال bouton؟ Show more. بيكون باقي. OK، باقي كيسجل. OK، شو ال type ديالهم؟ هو inline، انهم ظريفين، وحده كتجي حدا الاخر. كيفاش غنردوهم بحال هكا؟ هادو جوج مختلفين، donc غنعطيهم ايديات، ID BT 1، الاخرى ID BT 2، BT 2، BT 2. OK، هنا غنجيو المعقول، نحيدو هادو. انا عطيتهم ال ID ديالهم directement، ال ID سيدي BT. OK، شي انا جا كبير حيت خدا نفس داكشي ديال اللي عطيته الاخر. هنا في ال size كبير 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 بزاف. شوفوا انا شحال دايرين، لا لا، صغير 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 هاكا. اش كتلاحظوا هنا؟ هنا كتلاحظوا كاين واحد الفرق هنا، وكاين واحد الفرق هنا، وكاين واحد الفرق هنا، وواحد الفرق هنا. هادشي ما بين الكلمه وما بين ال bouton. Donc هنا فين كاين ال padding؟ علاش؟ حيت دابا هاد الكتبه كتعتبر child ديال ال div ديال هاد ال bouton، عفوا هادي كتعتبر child ديال. Donc هنا يجوز لنا استعمال ال padding، وهنا نقولو padding top و top و bottom. اللي فوق لتحت شوم عندهم نفس ال size، ها بحال الفوق بحال التحت، واليمين واليسار بحال بحال. غنديرو سيدي 15 بيكسل بحال هكا. OK، غنديرو 12. Bon، و padding bottom عييت بزاف، 12 pixels. OK، ونجيو padding right اخوانا right. لا ماشي bottom، باش نطلع هادي حيت مكيبانش ليا. Right، right هو اليمين. غنقولو 35 pixels، شي جات بحال هكا. و padding سميتو padding، اش كيقولوا لها؟ left left left، حتى 35 اللي درتو في اليمين هو اللي غندير في اليسار بحال هكا. زيادة على شنو كتلاحظوا هنا، ال background مختلف وما كايناش هذاك ال border، واحد ال border كاينه بالكحل، هادي بالكحوليه ما كايناش بالكحوليه. كي غنديرو ليها؟ اول حاجه غنعطيوها background color اللي هو هاد la couleur استعملناها في ال site كامل. La couleur ديال الكتاب هو ابيض. White white white، okay. غنحيدو هذاك ال border كيما قلت لكم، كتقول border none، ما بغيتوش اسيدي، ها هو تحيد ليا. ناضي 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 كناضي. باقي ليا ال bouton الثاني show more، هذا حتى هو bouton، ولكن bouton غيكون ال background ديالو ابيض، يعني بحال هذاك، ولكن الاختلاف ما بيناتهم هو ان الاخر ال background ديالو بيضة، يعني غندير BT 2. ال couleur ديال الكتبة اللي هو هذا. oh shit، عفوا الكلمة الأجنبية. هكاك هنايا غنديرو هاد la couleur هي هادي. لا لا لا، la couleur هي هادي، وال background ديالو white. ما هذا ما هذا، حيد لي هادي هكا، نشوفو ال résultat ها هو بحال هكا تقريبا بحالو. من ديك بيج بقى غير شي روتوشات، هادي تهبط وقيلا شوية، هاديك طلعتها بزاف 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 بزاف، هادي 5 صافي، وهادو جاو بحال هكا وهادي جات بحال هكا، المهم تقريبا نفس ال design. المهم الفيديو راه طويل بزاف، غتكون اللي كملو هاد la partie نخليوها حتى الفيديو الجاي. okay هاد اللي تحت ساعة غنخليوها حتى الفيديو الجاي. المهم كنتمنى تكونوا عجبكم، اللي بغى ياخد des screens ياخدهم. المهم نقدر نلوح لكم code source اللي بغى يستافد منه. المهم حاول دير معايا étape étape، عاود الفيديو الا كنتي intéressé مزيان، عاود la vidéo، ومن الفيديو الجاي ونكملو. الى اللقاء، peace.